وهو مقرر. امس لقيته في المصعد قلت له يا ياسر رفقا بك بعدك لقيت تفلسف عليه مسوي لك شاطر مسوي لك معلومات ومدري ايش واجانا بعدك بدا قدم لساني ما عندي سالفه. ابدا وما ادري ايش وانه وما وقع لي محاضره قلت له انا هذه ما ابي المحاضره. اجي اليوم ويطعني في الظهر. بل لا وشوف يا اخي العالم شلون يتغيرون عليه. اللهم بك احمني من اعدائي لا اللهم احمني من اصدقائي اما اعدائي فانا كفيل به. من دخلت وقام طول سهر وما خلى شيء وما خلى ابداع ما قال. لكن هذه الدنيا يعني لا يرد بك الا الاصدقاء. صوره من عالم العربي. ترى قاعد لك ايه الحمايه يمكن محطم يعني. قبل ما نبدا ودي بعدين اسولف شوي. قال مثال راعي الطبع ما يغير طبع. بس شيء يعني تستاهلون برايي انكم مو انكم تسمعونه انكم تفسرون الاشياء. في اشياء هل في اشياء فعلا غير مفسره في هذا الكون؟ هل في اشياء فعلا مفسره في هذا الكون؟ هل في اشياء قابله للتفسير في هذا الكون؟ او كل في شيء في مفسر ولكن احنا لا نملك الاجابات حتى الان. هل الاجابات موجوده لكن ما بحثنا عنها؟ هل الاجابات الان مغلقه ويجب ان نحضر مفاتيح من المعرفه والاستكناء ثم نتعرف عليها؟ دائما نسالنا اشياء احيانا نسال انفسنا احيانا يا اخي كيف صار هالشيء؟ واحيانا من كثرها ومن كثره الحاحها من كثره وجودها امامنا نراها شيئا واقعا وبديهيا وهي لو راها احد غيرنا من خارج الاطار لعجب كل العجب. كنت في مطار البحرين، انا طلعت على مطار البحرين. نحب مطار البحرين. وعشنا احنا بعض من الزامل عاشوا بالبحرين وبعضهم عاشوا بالكويت. ونطلع من القصيم. كانت القصيم فقيره طلعوا اجدادنا من القصيم. يوم صاروا في السعوديه فلوس يركضوا. واحيانا احنا السعوديه نحب السعوديه طيب. بس هذا يدل فعلا ان الوطن الواحد يبحث عن رزقه في كل مكان. وكانت هذه طبعا من المحاضرات اللي كان يحاول يسلط عليها الضوء الاخ ياسر لما يقول لك الانسان يجب ان يجد عملا. يجب وجوبا ان يجد عملا لا ان يوجد عمل. صحيح من طبع من واجب الحكومات انها تجد اعمال لنا كلنا مو واجب ولكن هذه نظريه لا تستقيم. ومن طبع الحكومات انها تخطئ ومن طبع الحكومات انها ما تتم الاشياء ومن طبع البيروقراطيه انها عاجزه. هل نقف نحن عاجزين؟ اذا احنا عارفين البيروقراطيه عاجزه، هل نقف نحن عاجزين؟ كانت رساله ياسر انه يقول لك يعني فليكن تؤمن بالحكومه او ما تؤمن بخطه الحكومه ولكن يجب ان تعتمد على نفسك، يجب ان تجد عملك. هذا بتطرق لها بعدين لو جاني سؤال لان الدكتور سال ياسر سؤالا واعتقد انا بعد يعني ممكن اودي اضيف لها شيء مشاهد. لكن من القصص اللي صارت العجيبه وانا بهالرحله فقط في مطار البحرين قاعد اقرا مقال عجبني اقتصادي في عندهم مجله اسمها البحرين نيوز وقاعد يتكلم عن واحد اسمه ادوارد ويليام هيوز. حتى حافظه بالكامل الاسم عجبني مثل اسم النبلاء الانجليزي ادوارد ويليام هيوز. ويتكلم ادوارد عن الاقتصاد في الخليج وعن الصراعات الاقتصاديه في الخليج وان اخذوه مستشار في الاقتصاد الاسلامي على اساس انشاء تولز جديده في الاسلام. طبعا هذا النقاش يعني يصعب يعني ايش معنى ما نبغى ندخل فيه الان. هل في هناك فعلا برودكتس اسلامك يعني ايكونوميكال برودكتس ولا ما في؟ عجبني المقال ولكن لم اجد انه تطرق ابدا من المقال لم اجد انه تطرق الى شيء اسلامي. واعجبني فعلا معلومات الرجل غزيره جدا في انثروبولوجيه البلد او منطقه الخليج. وقلت لنفسي يا الله هذا الرجل وكنت قرأت له كتاب. الكتاب اسمه Towards Middle East Economy وايضا عجبني الكتاب. فالرجل صار ذهني على انطباع معين وتمنيت ان يعني يتاح لي الفرصه في يوم من الايام اني اناقش هذا الرجل. وانا اقرا شفت انه يعني من الناس اللي قاعد معاهم واحد من اصدقائي في البحرين درس غرفه تجاريه
فقلت ان شاء الله لما ارجع اكلم فخرو واقول له فخرو لما تعرف ذي الريال وحنا شيء يقول ايه عارفه بعد شو ما عارفه هو خليه يعرفني. ولكن صدق في الاخير ان حتى فخرو لن يستطيع ان يعرفني على هذا الرجل، لانه مكتب انه الان بعد ما غادر البحرين بعقد مع مجموعه اعمال سعوديين، وشوف ان السعوديين هم يستثمرون في كل الخليج، يعني شيء ام ابينا الاقتصاد الكلي الخليجي هو عالة على السعوديه. يعني لو السعوديين لما يشوا الاموال هذه البليونز اوف ماني كان ما صار في الاقتصاد الفاعل في دبي، وطبعا قامت البحرين من الاصل. فتاسفت قلت له ما دام الرجال هذا تقاعد ورجع رجعه اخيره لبريطانيا وكاتبين انه شرى بيت في هامشاير وان البيت هذا عمره 200 سنه وتكلموا عن البيت وانه خلاص بينقطع العالم وانقطع المحاضرات وانقطع كل شيء. وهذا يعطيك بعد درس انه على قولة ياسر ذبحني ياسر. ان كيف الواحد يعني ايضا متى ينتهي وكيف ينتهي. وانه كرس نفسه طبعا ايضا على كلام لعمل تطوعي اللي هو احياء تاريخ القوطي، نفس القوطيه في وسط بريطانيا. من هذا يمكن يهم المعماريين، بس انه ايضا اشغل نفسه. فاعجبني الرجل واسفت انني انظر، مع انه كان ريموت يعني اني اشوفه يعني. المهم ركبت الطياره، وانا ركبت الطياره كانت على يساري بالطياره طياره كبيره جامبو وجميل وعليها العلم مكتوب عليها طيران الملكي البحريني، والطائره فخمه وشعار فخم. وكذا قلت لنفسي طياره الملك حمد الخليفه على البحرين يا اخي. فجاه طلع لي قلت له يا سلام، كيف لو اعرف الكابتن اللي يقود الطائره ايش الاخبار اللي عنده، ايش القصه اللي عنده، من قابل، من اقل بالطائره، ايش خبراته، ايش، لان هذول الناس يعيشون اشياء وهم بعيدين وهم قريبين، يعني في المهنه المعينه لكن يصيرون اكسبوز الى شيء رويال كبير وماجستيك. فقلت يا اخي هذا طبعا هذا كان زيرو اني اشوف، لا في اتصالات ولا فخر يقدر يجيبه، ما يقدر يجيب الملك حمد. الملك حمد الايام بعد اليوم يعني حمد ربع واجد. ركبت الطائره، تسويت في الطائره، وعندي مقالات على فكره، ودي طبعا انا ما اطلع كتاب للاسف، هذا مرض نفسي، مره اكتبه بشر نجيب الزامل العالم الامراض النفسيه. بس عندي مجموعه مقالات اسمها اصدقاء الفضاء. من اجمل ما وجدت ومن اسوء ما وجدت هو الشخص اللي يجلس على جانبك في الطياره. فعرفت ناس بقوا اصدقائي، مثل واحد بيولوجيست كندي صارت صداقتي 12 سنه ومات عمره 101 سنه، وبلغني قال لي انا بموت في جون، كذب مات في جولاي. بس كان قريب واستمر صداقات، وعالم بحري وناس، وكتبت عنهم كلهم مكتوب عنهم كل واحد. كانت واحده مره جنبي نجوى كرم. ايوه لا واستانست اني ما عرفت، فهاوشوني المضيف، ما بتعرف هايدي؟ مدري ايش. قلت لها يعني انا اقول يا اخي هذه ايش فيها من جيت كلها اتوقع من ادخال الطياره ويتوقع العالم يجونها من، فقلت له من هذه؟ قال شو ما بتعرفها؟ قلت له والله ما بعرف. قال هاي المطربه اللبنانيه. فبعدين عرفت انها طبعا انا كل محاولاتها راحت هباء تستدرجني. بس شكلك طلعتك بالدرجه الاولى يا دكتور. ليش يعني يضحكون علي بعدين؟ صراحه المهم مش تقول تخيلوا ما قلت يا سنت خربنا. تخيلوا ولا سووا؟ ما تخيل هذا اللي جاء. طيب كم الطائرة تزوجت بالطائرة، كنت أقول لكم عن أصدقاء الفضاء. وأنا قاعد بالطيارة جاء واحد على يساري بحريني على بلاد بالخليج كشخة وممتلئ كذا وعليه ملامح الوجاهة، وجلس ولم يلقي ريحة السلام. والتفت جنبي واحد إنجليزي عجوز طبعا في السن، ولقيته فاتح كتاب ما سلم علي بعد وخليته. جت المضيفة تعطينا الأكل، قلت لها بكم؟ فضحكت المضيفة، كم هذاك اللي جنبي البحرين اللي على اليسار؟ قال لها اللي على اليسار
سويت على حسابي. فبدأ الكلام، كنا نسولف. لما كنا نتكلم شوي وتكلمنا طبعا عن وضع البحرين، عن وضع الشيعة والسنة في البحرين واللي صار، والرجل يتكلم يعني بموسوعية وبواقعية والقدرة، وانا كذا وانا متزوج انجليزية وعندي بيت في مدري ايش، صار بيننا وضع. طيب ما عندي قلت احنا من الزبده وانا راح الزبده على بالنا بالقصيمه دكتور، ما حدا احسن من حد. قلت له، قال لي يا اخي ما كنا ما تعارفنا. قلت له يا اخي ما تعارفنا، احنا بحنا من اخيك الكويت اللي يقول اخوك بتعلم اللغه. فقلت له، قال لي كم قدم نفسه؟ قال انا اسمي لواء طيار ابراهيم القعود، طيار بحرين 1. قلت شنو؟ قال طيار بحرين 1. قلت شنو بحرين 1؟ قال الطياره الملكي. قلت انت تطير الطياره هذه؟ قال لي ايه. قلت انت مع الملك حمد تطيرون بالطياره كذا؟ قال لي ايه. ولا وبعد معه بليتهم بعد. قلت لا قلت شوف الصدق، هذا الانسان كان حاطه زيرو اني اشوفه. يعني تمنيت اني اراه، تمنيت مني، لان في ذاكره الانسان في موقع مثل هذا، خصوصا اذا كان لا يمارس السياسه ولا على بهذه المقامات خلينا نسميها، هذول الناس يرون عجب، ثم لما يحكون عجب، وعن يعني قدره على الامتاع والذهول، لانهم هم تمتعوا وذهلوا فينقلون لك الرساله. فقلت سبحان الله على قولة ياسر حسين، سبحان الله. فسبحان الله يعني ايش السؤال؟ ايش التفسير الحياه؟ يعني هذا الانسان حط عليه سير ولم تخف امالي، يعني باب لها الرجل القصص والاشياء اللي مستحيل في يوم من الايام، مستحيل استحاله اني اقراها في كتاب او في مقاله او في حدث او في خبر. وكنت فعلا طول الرحله زي ما يقولون على اعصابي، يعني متحفز ابغى اسمع من الرجل، وكان ممتع للغايه. هو طبعا رجل عظيم ورجل جيد ورجل ممتع، ولكن عندهم القصص اللي ما يسمعها احد. وتواصلنا وتصادقنا فسمعت يعني شيء كنت اتمناه في حياتي. بعدين بعد شوي جو التعب تثاوب بدا ينام، فنام اللواء الطيار. التفت جنبي لقيت الانجليزي قاعد يقرا، فقلت يعني يهاوشني يكلمني واحده. فقلت له وش الكتاب اللي تقراه؟ ففتح الكتاب قال لي الكتاب الفلاني مدري شو عن الانثروبولوجي. قلت له اوكي كمان انا احب الانثروبولوجي وصرنا نتكلم بالانثروبولوجي ونسولف بالانثروبولوجي، ايش معنى انثروبولوجي، انواع انثروبولوجي. بس بعدين قال لي ترى انا مش انثروبولوجيست. قلت له حتى انا مش انثروبولوجيست. قال why you say like this؟ because you do like this. قلت له بعدين قلت له انا اسمي نجيب الزامل. قال انا اسمي ويليام إدوارد هيوز. قلت له وات؟ والله العظيم وات are you kidding me؟ قال ليش طالع وشايب وحاله يعني ايش النكته في؟ قلت له انت اللي كتبت المقاله اللي في البحرين نيوز توداي؟ نتكلم عنه في البحر. قال يس اذا قالوا ويليام إدوارد هيوز لا تسبيك. قلت في البنك اللي انت صاحب الكتاب كذا؟ قال لي انا عندي كتبت 80 كتاب. قلت انا قرأت كتابك وقبل فتحت هذا كنت معطيه 5% لما كان فخره يتبع يجيبه ولا ما يجيبه؟ يعني كنت معطيه 5%.